السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم في قناة طاقات إيجابية. اليوم نهدر لكم على الموديول ديال الميكرو ايكونومي اس 1. عندنا ان اكسرسيس. هاد الاكسرسيس يعني اغلبيه لي بروف كيحطوه في لي زيكزامان. قبل ما نبدا الشرح ديال هاد التمرين، كنتمنى انكم تابوناو في القناه ان شاء الله، وتفعلوا الجرس باش يوصلكم الجديد، ديروا تعاليق باش يعني الا عندكم شي تساؤل، وتبارطاجيو قدر المستطاع الاصدقاء ديالكم باش كتعمل فائده. المهم يعني انا بغيتكم زعما تخدموا هاد ليكزارسيس وتخدموه مزيان، حيت فيه كل شيء اللي يعني فيه الريزومي كامل ديال الموديول. اوكي، دونك اكزارسيس قالوا لينا les préférences d'un consommateur disposent d'un revenu R sont représentées par la fonction d'utilité à maximiser U x1 x2. donc عندنا l'utilité المنفعة x1 x2 كتساوي المعادلة ياك جوج x1 أس 3/5 x2 أس 1/5 où x1 est la quantité consommée du bien I au prix unitaire PI. 1. Écrire là le logarithme, le Lagrangien, le Lagrangien de ce problème. Déterminer l'équilibre du consommateur, déterminer le chemin d'expansion du revenu, calculer l'élasticité revenu du bien 1, conclure, calculer le panier optimal si le revenu R est de 100, le prix du premier bien est de 3 et celui du deuxième bien est de 5. On suppose que le prix du deuxième bien augmente à 25. A. Déterminer l'effet de substitution, interpréter. B. Calculer l'effet du revenu, conclure. Ok, donc انا مخرجه ليكزارسيس وحاولت انني يعني ما نتعطلش عليكم، وفي نفس الوقت يعني كنحاول ندير اقصى ما في جهدي، حيت انا دابا يعني كنحاول نديركم لي كور حتى بالليل باش نتوما كتراجعوا. اوكي، دونك عندنا هنا سوليوشن. على سوليوشن كيفاش كتكون كتعطينا ال كتساوي لوتيليتي ديال x1 x2 زائد الفا جوبونس ولا ما عرفتش تيتا، مبقيتش عاقله على الاسم بالضبط ديال ار لامدا، هو هذاك ار ناقص x1 p1 ناقص x2 p2. كنكملو هنا تتمه ديال المعادله، من بعد كنديرو اشتقاق كيساوي صفر حتى كنوصلو للاشتقاق الاول ديال x1، من بعد الاشتقاق الثاني ديال x2. كنوصلو لهاد المعادله يعني كتمشي هكذا حتى كنساليو كنوصلو بان x2 كتساوي x1 p1 على 3 p2. chemin d'expansion du revenu اللي هو طلبوه منا، قالك هنايا le chemin d'expansion ها هي déterminer le chemin d'expansion du revenu هي x2 كتساوي x1 p1 على 3 p2. اوكي، هذا هو التخرج ديالو. يعني حاولوا ما امكن انكم توقفوا الفيديو وتكملوا، حيت انا يعني كنحاول انني نزرب هنا الار باش كنعوضوا في المعادله باش كنلقاو المجهول x1 و x2. دونك x1 كيخرج لينا 3 r على 4 p1، ومن بعد كنعوضوا في المعادله باش كنخرجوا x2 كنعوضوا في المعادله
ديالها كتخرج لنا ار على 4 بي 2. اوكي. فالسؤال رقم 3 قالوا لنا déterminer le chemin d'expansion du revenu. كنعاودو اوكي نفس الطريقه. الفا ملي كنخرجوا المعادله كامله ديال x2 و x1 يعني كنستنتجوا كنوصلوا لواحد النتيجه ياك بان عندنا x2 كيساوي p1 x1 على 3 p2. اوكي. السؤال رقم 4 قالنا calculer l'élasticité revenu du bien 1 et conclure. دونك l'élasticité revenu كنديرو الفا x1 على الفا r زائد فوا r على x1 كتعطينا هاد المعادله. من بعد كنختزو من بعد كتعطينا ار كتساوي 1. l'élasticité revenu كتساوي 1. دونك ار محصور بين 0 و 1. دونك x1 est un bien normal. هذه الملاحظه. اوكي. هنا هذا هو التتمه ديال السؤال رقم 5. حيت غنكمل لكم فيديو اخر ديال هذا الاكزرسيس غندير لكم التتمه ديالو. x1 كتساوي 25 و x2 كتساوي 5 حيت عوضنا. ها السؤال رقم 6 effet de substitution كيف شحال كيخرج لينا يعني كنعوضوا في المعادله ديالو. effet de substitution 2 ناقص 5 كتساوي ناقص 3. دونك كنستنتجو lorsque le prix augmente de 5 à 25 et le revenu passe de 110 dirhams à 210 dirhams. Alors la quantité demandée du bien x2 pose de 5 à 2, soit un effet de substitution de ناقص 3. وهنا ملي كنديرو effet revenu حتى هو بحالو كيخرج لينا واحد ناقص 2 كتساوي ناقص 1. دونك هذه هي الملاحظه. lorsque le prix augmente de 5 à 25 et le revenu pris de 100 à 200 dirhams, alors la quantité demandée du bien x passe de 2 à 1, soit un effet de revenu de moins 1. دونك انا حاولت انني نخدم لكم هاد التمرين هاد ليكزارسيس هذا كيف ما كتشوفوا في الليل. مي ان شاء الله غادي نحاول ندير لكم اوتر فيديو عليه. غادي نخدم ان شاء الله معكم موديولات اخرين يعني حاولوا توجدوا راسكم وبريباريو مزيان لهاد الاكزرسيس وراجعوا ليه مزيان. راه سهل تجيبوا فيه دي بون نوت ان شاء الله. كنتمنى يعجبكم هاد الفيديو هذا. وان شاء الله انتظرونا في فيديوهات قادمة ان شاء الله باذن الله عز وجل. نتمنى لكم التوفيق والنجاح. بارطاجيو مع خوتكم وان شاء الله يوصلكم دائما الجديد ديالنا. و ان شاء الله كنتمناو انكم عيد دعيو معنا دعوة الخير. هادشي اللي كنتمناو. والى اللقاء في فيديو اخر.